السلام عليكم، شرفتمونا بزيارتكم لقناتنا، فلا تبخلوا علينا بالضغط على زر التسجيل وتفعيل الجرس وكذلك الإعجاب بالفيديو. شكرا لكم. عقد مجلس الأمن الدولي الأربعاء 16 أكتوبر جلسة مغلقة لمناقشة ملف الصحراء المغربية، حيث تطرق إلى ضرورة التعجيل بتعيين خليفة للوسيط هورست كولر قصد الحفاظ على هبة وروح جنيف. وخلال هذا الاجتماع المغلق تم الاتفاق حول نقطتين هامتين: ضرورة التعجيل بتعيين خليفة لكولر، وضرورة الحفاظ على الحركية التي انطلقت بجنيف. وبعد مرور 4 أشهر عن رحيل هورست كولر غير المنتظر، ما زال الأمين العام للأمم المتحدة بصدد البحث عن مبعوث جديد. وبعد هذه الجلسة ستبدأ المشاورات حول قرار جديد لتمديد ولاية بعثة المينورسو لعهدة جديدة. وستقدم الولايات المتحدة الأمريكية خلال الأيام المقبلة إلى نادي أصدقاء الصحراء المسودة الأولى لمشروع القرار الأممي. في ذات السياق اعتمدت اللجنة الرابعة للجمعية العامة للأمم المتحدة الأربعاء دون تصويت قرارا جديدا جددت من خلاله دعمها للمسار السياسي الذي تقوده الأمم المتحدة من أجل إيجاد تسوية لقضية الصحراء المغربية، داعية جميع الأطراف إلى التعاون الكامل مع الأمين العام بغية التوصل إلى حل سياسي لهذا النزاع الإقليمي. ويدعم القرار المسار السياسي الذي يستند إلى قرارات مجلس الأمن الصادرة منذ سنة 2007 في أفق التوصل إلى حل عادل ودائم ومقبول من الأطراف لقضية الصحراء المغربية. ويشيد النص بالجهود المبذولة في هذا الإطار، مهيبا بجميع الأطراف التعاون الكامل مع الأمين العام للأمم المتحدة ومع بعضها البعض من أجل التوصل إلى حل سياسي يحظى بقبول الأطراف. كما نوهت اللجنة بالتزام الأطراف بمواصلة التحلي بالإرادة السياسية والعمل في جو من الحوار للدخول بحسن نية ودون شروط مسبقة إلى مرحلة أكثر كثافة من المفاوضات مع أخذ الجهود المبذولة والتطورات الجديدة منذ سنة 2006 بعين الاعتبار، بما يكفل تنفيذ قرارات مجلس الأمن. ويشير القرار في هذا الصدد إلى قرارات مجلس الأمن منذ سنة 2007 والتي كرست وجاهة مبادرة الحكم الذاتي التي قدمها المغرب، والتي أشادت بها الهيئة التنفيذية والمجتمع الدولي ككل بوصفها مبادرة جدية وذات مصداقية من أجل التسوية النهائية لهذا النزاع الإقليمي. كما يدعم النص توصيات قراري مجلس الأمن رقم 2440 و 2468 المعتمدين في أكتوبر 2018 وأبريل 2019 على التوالي، واللذين يدعوان إلى المضي قدما نحو إيجاد حل سياسي واقعي وعملي ودائم يقوم على التوافق. وتجدر الإشارة إلى أن القرارين 2440 و 2468 حدد بشكل نهائي المشاركين في العملية السياسية المتعلقة بهذا النزاع الإقليمي، وهم المغرب والجزائر وموريتانيا ومرتزقة البوليزاريو. ويشير القرار رقم 2468 إلى المشاركين الأربعة معا في 5 مناسبات. وجدد القراران التأكيد على أولوية المبادرة المغربية للحكم الذاتي بوصفها حلا جديا وذا مصداقية لهذا النزاع الإقليمي المفتعل. خرجة إعلامية غير مسبوقة قال عمار سعداني الأمين العام السابق لحزب جبهة التحرير الحاكم بالجزائر: الصحراء مغربية وليست شيئا آخر، مشيرا إلى أن الجزائر التي تدفع أموالا كثيرة للمنظمة التي تسمى البوليزاريو منذ أكثر من 50 سنة دفعت ثمنا غاليا جدا دون أن تقوم المنظمة بشيء أو تخرج من عنق الزجاجة. وأضاف سعداني في حوار مع جريدة TS الجزائرية أن العلاقة بين الجزائر والمغرب هي أكبر من هذا الموضوع، والآن الظرف مناسب لأن هناك انتخاب رئيس جديد وتغيرا في النظام التونسي، والجزائر مقبلة على انتخابات، وهناك تغير في النظام، كما أن ليبيا تعيش تحولا، وهذا يمكن أن يؤدي لإعادة إحياء الاتحاد المغربي. وأوضح القيادي البارز في حزب بوتفليقة أن التكتل مطلب صادر عن قدماء جبهة التحرير، وأيضا
الأحزاب الوطنية في كل من المغرب والجزائر تونس وشمال إفريقيا، مسجلا أن موضوع صحراء يجب أن ينتهي وتفتح الحدود وتسوى العلاقات بين الجزائر والمغرب، لأن الأموال التي تدفع لمنظمة البوليزاريو والتي يتجول بها أصحابها في الفنادق الضخمة منذ 50 سنة، فإن سوق أهراس والبيض وتمنراست وغيرها أولى بها. وأبدى سعداني معرفته المسبقة بكون المواقف الجديدة ستثير جدلا كبيرا في الجارة الشرقية، وقال: هذا هو موقفي سواء أغضب البعض أو لم يعجب البعض الآخر، مشيرا في سياق آخر إلى أنه ما زال متشبثا بخيار الدولة المدنية، لكن مطالبته بها تختلف عن الشعارات التي يرفعها البعض اليوم. فالدولة المدنية التي تحدثت عنها ليست على حساب ضرب المؤسسة العسكرية والتشهير بجنرالاتها وضباطها. واردف المتحدث أن الدولة المدنية هي تلك التي تكرس حرية التعبير والفصل بين السلطات وحرية العدالة، وهذه الدولة لن تكون بدون انتخاب رئيس بكل ديمقراطية، وهذه المرحلة لم تصل الجزائر إليها بعدما أجهضت مرتين، ولا يجب أن تجهض في المرة الثالثة. وقال بخصوص تنحية القيد صالح وإفراغ المؤسسة العسكرية من قيادتها، وبالتالي الانقضاض عليها يكون سهلا. وأكمل سعداني بأن قرار تنحية قيد صالح يخضع للمؤسسة العسكرية والرئاسة فقط، وبالتالي المطالبة بتنحيته هي نفسها المطالبة بإبعاد جميع الجنرالات والمؤسسة العسكرية ومعاقبتها وإسقاطه. أهلا بكم أيها الإخوة والأخوات في الجزء الثاني من مغربية صحراء، حقائق وأوهام حول النزاع. الوهم الأول: منطقة الصحراء آخر مستعمرة في إفريقيا، وهم باطل بحكم التاريخ والقانون والواقع، فالصحراء المغربية محررة منذ غادرها الاستعمار الإسباني، وكنا قد تطرقنا في الفيديو الأول لتفاصيل أبطلت هذا الوهم، وتجدون رابطه مع الوصف، كما ستجدون رابطا لتحميل كتاب مغربية الصحراء، حقائق وأوهام حول النزاع. الوهم الثاني: ساكنة الصحراء مقصة من تدبير شؤون وثروات المنطقة، وهم مضلل، فساكنة الصحراء تدبر شؤونها عبر ممثليها بالبرلمان وهيئاتها المنتخبة في إطار الجهوية المتقدمة. يوجد 37 منتخب صحراوي مغربي من الجهات الصحراوية الثلاث في البرلمان، 21 نائبا بمجلس النواب، و12 بمجلس المستشارين، بالإضافة إلى 4 ممثلين عن الغرف المهنية والمأجورين، يمثلون جهات العيون، الساقية الحمراء، والداخلة، وادي الذهب، وقلميم ودنون. كما يوجد 1340 مستشارا محليا على مستوى 86 جماعة بالجهات الثلاثة، والذين تم انتخابهم خلال الانتخابات الجماعية والجهوية لرابع شتنبر 2015. ويوجد أيضا 116 عضوا بمجالس العمالة والأقاليم، و111 عضوا بمجالس هذه الجهات الثلاث. شهدت الانتخابات الجهوية والمحلية لرابع شتنبر 2015 نسبة مشاركة مرتفعة بالأقاليم الجنوبية بلغت حوالي 79%، مقابل نسبة 53% على المستوى الوطني. ينحدر رؤساء وأعضاء المجالس الجهوية والمحلية بالصحراء من هذه المنطقة، مما يعزز قيام الصحراويين بتدبير شؤونهم الذاتية بهذه الأقاليم، ويستجيب لمعايير الأمم المتحدة المتعلقة بتقرير المصير. إلى جانب الهيئات المنتخبة، تم إحداث المجلس الملكي الاستشاري للشؤون الصحراوية لترسيخ ثقافة التشاور وفسح المجال الواسع أمام المواطنين للمساهمة باقتراحاتهم العملية في كل القضايا المتصلة بالوحدة الترابية للمغرب وبالتنمية الاقتصادية والاجتماعية والثقافية للأقاليم الجنوبية. الوهم الثالث: ثروات الصحراء تتعرض للنهب ضدا على القانون الدولي، وهم زائف، فثروات الصحراء يتم استثمارها تحت مسؤولية ساكنة المنطقة وبإشراكهم. سبق للمستشار القانوني للأمين العام للأمم المتحدة هانس كوريل أن أكد في رأي صادر سنة 2002 على إمكانية استغلال الثروات الطبيعية من طرف السلطة الإدارية للمنطقة،
وسبق للأمين العام للأمم المتحدة أن أكد في تقريره المقدم لمجلس الأمن بتاريخ 23 ماي 2003 حول نزاع الصحراء على أن المغرب يمثل السلطة الإدارية في منطقة الصحراء، مع التأكيد على أن وضع المغرب في الصحراء ليس سلطة إدارية بل هو يمارس سيادته على جزء من أرضه. أكد رأي المستشار القانوني للأمين العام للأمم المتحدة على أن العقود التي وقع عليها المغرب بخصوص التنقيب في السواحل الواقعة على طول الأقاليم الجنوبية لا تعتبر غير قانونية. يمارس المغرب سيادته على أرضه، كما أن القانون الدولي يؤكد على إشراك الساكنة المحلية وتحت مسؤوليتها في تدبير الثروات، وهو ما يتم في المنطقة عبر بنية واسعة من الهيئات المنتخبة سواء محليا أو وطنيا، والتي تضم 37 منتخبا صحراويا مغربيا من الجهات الصحراوية الثلاث في البرلمان، و1340 مستشارا محليا على مستوى 86 جماعة، و116 عضوا بمجالس العمالة والأقاليم، و111 عضوا بمجالس هذه الجهات الثلاث. تم تخويل صلاحية أوسع للجهات في مجال تدبير الثروات المحلية والمشاريع الاستثمارية والتنموية، وذلك في إطار تنزيل مشروع الجهوية المتقدمة الذي اعتمده المغرب لتعزيز الديمقراطية المحلية. إذا كان المغرب فعلا ينهب ثروات الصحراء كما يدعي ذلك خصوم وحدته الترابية، فلماذا أقر الكونغرس الأمريكي المؤرخ في قانون مالية سنة 2014 بتوسيع المساعدات التي تقدمها الولايات المتحدة الأمريكية للمغرب في إطار يوسايد لتشمل البرامج المنجزة من قبل المغرب في منطقة الصحراء المغربية؟ ولماذا تشمل اتفاقية الصيد البحري بين المغرب والاتحاد الأوروبي منطقة الصحراء المغربية؟ أكدت المفوضية الأوروبية في مارس 2015 على أن اتفاقية الشراكة بين المغرب والاتحاد الأوروبي في قطاع الصيد البحري تتلائم كليا مع القانون الدولي. وأكد المتحدث باسم المفوضية المكلف بالشؤون البيئية والشؤون البحرية والصيد البحري السيد إنريكو بريفيو على أن التقارير المفصلة الخاصة بواجبات المغرب فيما يتعلق باستعمال الدعم القطاعي للمفوضية الأوروبية تؤكد أن بروتوكول الصيد البحري يخدم مصالح الساكنة المحلية برمتها بما فيها ساكنة منطقة الصحراء. وفي تعليقها على قرار صادر عن محكمة العدل الأوروبية في 10 دجنبر 2015 والمتعلق بالاتفاق الفلاحي بين المغرب والاتحاد الأوروبي، أكدت الممثلة العليا للسياسة الخارجية والأمنية المشتركة بالاتحاد الأوروبي فيدريكا موغريني على أن هذا القرار يؤكد على أنه لا وجود لبند في القانون الدولي يمنع الاتحاد الأوروبي من المصادقة على اتفاقيات تجارية أو غيرها مع المغرب، وحتى تلك التي من شأنها أن تؤثر على منطقة الصحراء. تشير الآلة الدعائية لخصوم المغرب على استغلال منجم فوسبوكرا للفوسفات وتسوقه كنموذج لما تسميه نهب ثروات الصحراء، والواقع أن احتياطي هذا المنجم من الفوسفات لا يمثل سوى 1.64% من الاحتياط الوطني، وتكمن الدوافع الرئيسية وراء إبقاء هذا المنجم مشغلا في أثره الاجتماعي على المنطقة، حيث يشغل 1900 عامل بالإضافة إلى الاستثمارات التي قامت بها الشركة المستثمرة للمنجم لفائدة تنمية المنطقة، والتي بلغت ما بين سنتي 1976 و2011 ما يناهز 250 مليون دولار. إن النهب هو ما يقع في مخيمات تندوف من طرف عصابة البوليساريو، فقد كشفت عدة تقارير دولية على وجود تحويل للمساعدات الإنسانية بشكل غير مشروع، حيث كشف تقرير للمكتب الأوروبي لمكافحة الغش أعد في الفترة ما بين سنتي 2003 و2007 وصدر في بداية سنة 2015 اختلاسات مكثفة ومنظمة منذ سنوات عدة من قبل الجزائر والبوليساريو للمساعدة الإنسانية الدولية الموجهة للساكنة في مخيمة تندوف في جنوب غرب الجزائر، حيث يقتصر توزيع المساعدات على الجزء الذي يمكن ساكنة مخيمات تندوف من العيش، أما الباقي فيتم بيعه في الأسواق الأجنبية لفائدة مسؤولين جزائريين كبار وأعيان البوليساريو، وذلك حسب المكتب الأوروبي الذي يرجع هذه الاختلاسات إلى المبالغة في تقدير عدد ساكنة تندوف وبالتالي حجم المساعدات المقدمة.
صادق البرلمان الأوروبي اعتمادا على خلاصات المكتب الأوروبي لمكافحة الغش في أواخر أبريل 2015 على قرار يؤكد هذه التحويلات ويدعو إلى اتخاذ إجراءات تصحيحية لمنع تكرار هذه الممارسات نهائيا. الوهم الرابع: 40 سنة على رحيل إسبانيا والصحراء ما تزال منكوبة. تضليل مفضوح، فالصحراء اليوم تعد نموذجا للتضامن والتنمية في منطقة الصحراء الكبرى، وما يزال مسار تنميتها منفتحا على المستقبل لمواجهة التحديات. أكدت عدة تقارير على تحقيق إنجازات اقتصادية واجتماعية ملموسة على مستوى التنمية الاجتماعية بالأقاليم الجنوبية للمملكة والحد من الفقر ومن أوجه اللامساواة، كما تم تحقيق إنجازات تجاوزت في كثير من الأحيان المعدلات المسجلة وطنيا، وهو ما يتجلى في الاستثمار الوطني. طيلة 40 سنة تجاوز حجم الإنفاق العمومي على البنيات التحتية، الطرق والمطارات والموانئ والمنشآت الاجتماعية والمدارس والمستشفيات والإنارة والسكن والتطهير السائل، ما يناهز 70 مليار درهم. كما تم اعتماد 77 مليار درهم للعشر سنوات المقبلة، ومقابل كل درهم ينتج عن ثروات الصحراء يقع إنفاق 7 دراهم من طرف الدولة على تنمية المنطقة. برسم التوزيع الجهوي لاستثمارات المؤسسات والمقاولات العمومية لسنة 2016، فإن هناك أولوية للرفع من الاستثمارات الموجهة لجهتي العيون الساقية الحمراء من 1.63 مليار درهم في سنة 2014 إلى 2.47 مليار درهم في سنة 2016، وجهة الدخل وادي الذهب من 356 مليون درهم إلى 670 مليون درهم في سنة 2016. على المستوى الفلاحي، وفي إطار مخطط المغرب الأخضر، تم إطلاق 23 مشروعا في جهتي العيون والداخلة موجهون لأزيد من 216 ألف شخص بغلاف مالي يقدر ب 569.4 مليون درهم لإحداث 106 آلاف يوم عمل ما بين سنتي 2011 و2014. الوهم الخامس: ساكنة الصحراء تتعرض لإبادة حقوقية وسط التعتيم. كذب صريح، فالصحراء مفتوحة وحقوق الإنسان تتقدم في إطار الإنصاف والمصالحة والمسؤولية. لقد عمل المغرب منذ سنوات على مواجهة الإشكاليات الحقوقية المطروحة في المنطقة بكل جرأة ومسؤولية، حيث أرسى هيئة الإنصاف والمصالحة لطي صفحة الماضي للانتهاكات الجسيمة لحقوق الإنسان. وقد تلقت اللجنة 5027 ملف لأشخاص من الأقاليم الجنوبية ضمن حوالي 26,063 شخص على المستوى الوطني، وخصصت لها تعويضا بقيمة 1,804 مليار درهم لكافة الملفات، وضمنها 618 مليون درهم أي حوالي 72 مليون دولار لتعويض ملفات من الأقاليم الصحراوية الجنوبية، فضلا عن برامج الإدماج الاجتماعي لفائدتهم. كما أقدم المغرب على تعويض الضحايا المدنيين الذين تعرضوا للاختطاف واحتجزوا لدى البوليزاريو، وعددهم 217 شخص بحوالي 85 مليون درهم. وفي ذات الوقت لا تتوانى الأطراف الأخرى عن استعمال أي أسلوب من أجل عرقلة محاولة التوصل إلى حل واقعي وتوافقي لهذا النزاع، جعلت من استغلال حقوق الإنسان أداة استراتيجية لخنق مسلسل المفاوضات السياسية ونسف القفزة الإيجابية التي خلقتها المبادرة المغربية للحكم الذاتي، وهي بالتالي تسهم في ترسيخ حالة الجمود التي من شأنها أن تجعل من المنطقة كلها بؤرة للتوثر السياسي وتعرضها للمخاطر الأمنية. في المقابل ظلت المملكة المغربية ملتزمة بمتابعة التفاوض، وأكدت مرارا إرادتها السياسية من أجل التوصل إلى حل سياسي توافقي. الوهم السادس: مخيمات تندوف جنة حقوقية. وهم مضلل، فالمخيمات تعرف حالات موثقة للرق والتعذيب وقمع حرية التعبير والرأي المعارض والاحتجاز والحرمان من حرية التنقل. للبوليزاريو سجل أسود في انتهاك حقوق الإنسان، فقد أكد تقرير لمنظمة هيومن رايتس ووتش تحت عنوان حقوق الإنسان في الصحراء الغربية ومخيمات تندوف للاجئين، صدر في 16 دجنبر 2020
2008 على أن حقوق سكان مخيمات تندوف ما زالت عرضة للانتهاكات بسبب عزلة المخيمات وعدم وجود حركة مراقبة ميدانية لحقوق الإنسان وغياب الإشراف من قبل الدولة المضيفة الجزائر من أجل ضمان احترام حقوق الإنسان الخاصة بالصحراويين الذين يعيشون داخل مخيمات البوليزاريو على الأراضي الجزائرية. وقد أكد التقرير على أن جبهة البوليزاريو تحتكر الخطاب السياسي وتهمش من يشككون في استمرار قيادتها أو يعارضونها في القضايا الأساسية، ولا يوجد في المخيمات معارضين أو مظاهرات أو وسائل إعلام أو منظمات ذات أهمية حقيقية تنتقد جهارا شرعية جبهة البوليزاريو بصفتها تجسيدا للقضية الوطنية أو تضغط لصالح قبول العرض المغربي بالحكم الذاتي الصحراوي تحت سلطة المغرب. أن الجزائر تنصلت فعليا من مسؤولية انتهاكات حقوق الإنسان التي ترتكبها البوليزاريو على الأراضي الجزائرية، وهذا مستحيل إذ أن على المجتمع الدولي أن يحمل الحكومة الجزائرية المسؤولية على أي انتهاكات ترتكبها جبهة البوليزاريو في الجزائر، بالإضافة إلى مسؤولية البوليزاريو عنها. كما يرصد التقرير المعاناة التي يتكبدها كل من يرغب في مغادرة المخيمات، حيث أشار إلى أن من غادروا المخيمات متوجهين إلى الصحراء الغربية اتفقوا في القول على أنهم أخفوا مستقرهم النهائي خشية محاولة البوليزاريو منعهم من السفر إذا عرفت الجبهة بمقصدهم، وهذا الخوف تسبب في مغادرة الكثيرين دون اصطحاب أمتعتهم أو أقاربهم ممن كانوا سيصطحبونهم معهم لولا هذا الخوف، مما يسفر عن ضغوط ومشقة لا ضرورة لها. الوهم السابع: مشروع دويلة للبوليزاريو مدخل لتعزيز السلم والديمقراطية في المنطقة. خرافة، فهي مشروع دويلة وهمية فاشلة وعاجزة أمام الإرهاب ومسلوبة القرار للجزائر ونموذج لأنظمة الحزب الواحد. إن القول بأن مشروع دويلة للبوليزاريو مدخلا لتعزيز السلم والديمقراطية خرافة، بل هي مشروع دويلة فاشلة ومعزولة ستكون مدخلا لعدم الاستقرار والإرهاب والتوتر والإقصاء والعنف، كما أنها مسلوبة القرار أمام الجزائر وعاجزة أمام الإرهاب وتقديمها لنموذج أنظمة الحزب الوحيد العاجزة عن فتح المخيمات لإحصاء محايد وشفاف لساكنتها. سيكون المنتظم الدولي إزاء مشروع دويلة فاشلة لا تتوفر لها شروط ومقومات الدولة، والتي تشهد عمليات مفضوحة للتلاعب بالمساعدات الدولية بحسب المكتب الأوروبي لمكافحة الغش. منطقة الصحراء المغربية هي حاليا المنطقة الآمنة في الساحل والصحراء الكبرى، حيث لم تسجل بها أي عملية في سنة 2014 من أصل 289 عملية إرهابية بالصحراء، بينها هناك اختراق للمنظمات الإرهابية لساكنة المخيمات. لقد أبانت التجربة على أن خلق دويلات جديدة في القارة الإفريقية خلال الربع قرن الماضي لم يسهم في حل المشاكل والتحديات المطروحة على القارة، بل فاقمها وطرح إشكاليات جديدة أعمق. فمثلا شهدت القارة ميلاد دويلة سنة 2011 دخلت بعد ذلك في دوامة من الحرب الأهلية والكوارث الإنسانية، ويرى المراقبون الدوليون على أن ذلك أسهم بشكل كبير في زعزعة استقرار القارة التي تعاني أصلا من تحديات عميقة على مستوى الأمن والاستقرار. وبالتالي ما الذي يضمن بأن خلق دويلة للبوليزاريو لن يسير في نفس اتجاه خلق الدويلات الفاشلة عكس ما تروج له الدعاية المغرضة لأنصارها؟ وعلى المستوى الدولي لم يتم الاعتراف أبدا بالبوليزاريو بكونها حركة تحرير، فبالأحرى ممثلا واحدا وشرعيا للساكنة الصحراوية، فجبهة البوليزاريو لا تتوفر على شرعية للحديث باسم الصحراويين وتقديم نفسها كممثل شرعي لهم، بالنظر إلى أنها لم تنتخب في إطار انتخابات ديمقراطية وشفافة. إذ كيف لقيادة جامدة منذ 40 سنة أن تمثل بشكل شرعي ساكنة الأقاليم الجنوبية للمملكة التي اختارت بحرية البقاء في وطنها الأم المغرب والإسهام في تنميته وتدبير شؤونه عبر مجالسها المنتخبة؟ تؤكد مختلف المحطات الانتخابية التي شهدها المغرب انخراط الصحراويين المغاربة في الحياة السياسية الوطنية ذلك أن الأقاليم الجنوبية للمملكة تسجل دوما المعدل الأكثر ارتفاعا لنسبة المشاركة في الانتخابات، حيث شهدت الانتخابات
الانتخابات الجهوية والمحلية لرابع شتنبر 2015 نسبة مشاركة بالأقاليم الجنوبية بلغت حوالي 79% مقابل نسبة 53.7% على المستوى الوطني، وهو ما يفرض عدم تغييب ممثل الساكنة المنتخبين مباشرة. الوهم الثامن: المينورسو هي البعثة الوحيدة التي ليس لها اختصاص مراقبة حقوق الإنسان. وهم خاطئ، فخمس بعثات من أصل 12 لا تتوفر على هذه الصلاحية، ما لا يقل عن 5 من بين 12 بعثة أممية لحفظ السلام لا تتمتع بصلاحية مراقبة حقوق الإنسان. ويتعلق الأمر ببعثة مجموعة مراقبي الأمم المتحدة العسكريين في الهند وباكستان، وقوات حفظ السلام التابعة للأمم المتحدة في قبرص، وقوة مراقبي فض الاشتباكات التابعة للأمم المتحدة، والقوة المؤقتة للأمم المتحدة في لبنان، وقوة الأمم المتحدة الأمنية المؤقتة لأبي. يكمن التوجه الجديد للأمم المتحدة في التعامل على دعم المؤسسات الوطنية للنهوض بحقوق الإنسان بدل إضعافها، وهو ما حصل مع اللجنة المستقلة لحقوق الإنسان في أفغانستان المحدثة بتاريخ 14 ماي 2005. لم يصدر أي قرار رسمي من هيئات الأمم المتحدة يدعو لتوسيع صلاحية المينورسو لتشمل مراقبة حقوق الإنسان في الصحراء المغربية، ومهام هذه البعثة واضحة بحسب اتفاق 1991، وهي السهر على احترام وقف إطلاق النار وتنظيم الاستفتاء، ولا يمكن بأي حال من الأحوال توسعة هذه الصلاحيات دون موافقة الأطراف الموقعة، حيث سبق للأمين العام للأمم المتحدة في تقريره عن الحالة فيما يتعلق بالصحراء الغربية الصادر في 13 أكتوبر 2005 أن أكد على أن أي تغييرات تطرأ على الاتفاقيات ينبغي أن تكون مقبولة على نحو متبادل، وأن تبقى منسجمة مع المبدأ الذي يقضي ببقاء القوات العسكرية على الوضع القائم خلال وقف إطلاق النار، والسماح لمراقبي البعثة العسكرية بممارسة حريتهم الكاملة في التنقل وفقا للمبادئ الأساسية لحفظ السلام. أعلنت الأمم المتحدة عن تنويهها بالمقاربة المغربية القائمة على إرساء لجان جهوية لحقوق الإنسان في المنطقة، حيث أشاد مجلس الأمن في قرارته رقم 1979 و2044 و2218 و2285 بإحداث لجان جهوية لحقوق الإنسان بمنطقة الصحراء المغربية، وهي لجان تخضع لمعايير دولية حسب مبادئ باريس المصادق عليها من لدن الجمعية العامة للأمم المتحدة. تعتبر هذه الإشادة بمثابة اعتراف بالجهود الفعلية وذات المصداقية التي يبذلها المغرب في سبيل تعزيز آلية احترام حقوق الإنسان في جميع جهات المغرب، وهو الأمر الذي ينتفي معه المبرر الذي يروجه البعض بخصوص مطلب توسيع صلاحية بعثة المينورسو. الوهم التاسع: المغرب مسؤول عن عدم تنظيم الاستفتاء. تزييف للتاريخ، فالأمم المتحدة هي من أعلنت عن استحالة تنظيم الاستفتاء، كما أن تقدم المغرب بمقترح الحكم الذاتي في سنة 2007 ساعد على إخراج مخطط التسوية من المأزق. فشل خطة الاستفتاء: لقد فشلت خطة الاستفتاء لأسباب عدة، أهمها تعذر حصر قائمة الناخبين المؤهلين للمشاركة في الاستفتاء، حيث تجاوزت الطعون 131 ألف طعن على القائمة الأولى فقط، التي حصر فيها حوالي 84 ألف مشارك عام 1999. وقد أعلن الأمين العام للأمم المتحدة وقتها أن البث في الطعون سيكون طويلا وشقا، وستنتج عنه خلافات أكثر من عملية تحديد الهوية، ما يعني الدخول في نفق جديد دون نهاية. الوهم العاشر: الجدار الدفاعي الرملي جدار للفصل العنصري. تحريف كذب، فلم يسبق لأي قرار صادر عن الأمم المتحدة أن وصفه بكونه غير شرعي، بل إن التنقل عبره متاح بكل حرية. إن الجدار الرملي الدفاعي كما وصفه تقرير للأمين العام للأمم المتحدة في 20 أكتوبر 1988
1986. وفي التقارير الموالية ليس جدارا للفصل، بل إن التنقل عبره متاح بكل حرية، ويمكن لأي كان أن يمر عبره من خلال نقطة الجرجرات. لم يسبق أن تعرض الجدار قط لأي انتقاد في أي تقارير أو توصية صادرة من الأمم المتحدة عامة ومجلس الأمن خاصة، بل لم يتضمن أي مقرر لمجلس الأمن أو الجمعية العامة للأمم المتحدة ما يفيد أن الجدار غير شرعي. اعتمدت الأمم المتحدة الجدار باعتباره خطا يحدد مناطق الحظر العسكري الذي تضمنه الاتفاق العسكري لعام 1988 كجزء من مقترحات التسوية التي تم اعتمادها من قبل مجلس الأمن في قراره بعد قبول الأطراف لها في 30 غشت 1988. وقدمت هذه المقترحات في تقرير الأمين العام الصادر بتاريخ 18 يونيو 1990، والذي وافق عليه مجلس الأمن بعد ذلك بموجب القرار عدد 658 الصادر يوم 17 يونيو 1990. وبموجب ذلك فقد أصبحت المنطقة شرق الجدار تحت مسؤولية الأمم المتحدة. الوهم 11: التراث الثقافي الصحراوي يتعرض للتدمير. وهم باطل، فالمغرب نجح في أن يحمي وينمي الثقافة الصحراوية الحسانية. لقد استطاع المغرب أن يحمي وينمي الثقافة الصحراوية الحسانية، حيث تم الاعتراف بها كأحد مقومات الهوية المغربية في الدستور، وتم التنصيص على صيانتها والعمل على حمايتها وتنميتها كمكون ثقافي مغربي أصيل. تنظيم عدة تظاهرات ثقافية وفنية في الأقاليم الجنوبية طيلة السنة للتعريف والنهوض بالثقافة الحسانية. مهرجان الشعر والأغنية الحسانية موسم طنطان، والتي أصبحت مواعيد سنوية للاحتفاء بالتراث الحساني، وقد تم تصنيف موسم طنطان من روائع التراث غير المادي، وفي سنة 2005 تم تسجيله في لائحة التراث الإنساني الغير مادي. تخصيص حصة للثقافة الصحراوية الحسانية في الخدمة الإعلامية الوطنية المغربية العمومية منذ سنة 2004 عبر قناة العيون ذات الإشعاع الواسع في منطقة الصحراء الكبرى. فبحسب الإحصاء الوطني لسنة 2014 يبلغ عدد الناطقين بالحسانية 0.9% من مجموع الساكنة. وينص دفتر تحملات هذه القناة على أنها تعتمد برمجة عامة ومتنوعة بتعبير جهوي في أغلبيته، موجه خصوصا لساكنة أقاليم جنوب المغرب، تضمن إعلاما للقرب وتعطي الأولوية لتغطية الأحداث الجهوية والمحلية. كما تعمل القناة على تشجيع وإشاعة الإبداع الفكري والإبداع الفني خاصة الموسيقي على المستوى الجهوي، تساهم في تثمين التنوع الثقافي واللغوي الذي يميز الأقاليم الجنوبية. كما ينص دفتر تحملات القناة على أنها تعتمد نظاما مفتوحا لطلبات العروض لتمكين شركات الإنتاج الصحراوية الحسانية من تقديم برامجها. إطلاق مشروع متحف التراث الصحراوي بالدخلة بدعم من المكتب الشريف للفوسفات والمجلس الوطني لحقوق الإنسان ووكالة تنمية الأقاليم الجنوبية، تمويل المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، ما مجموعه 116 مشروعا في المجال الثقافي في المنطقة ما بين 2007 و2012. إحداث مركز الدراسات الصحراوية التابعة لجامعة محمد الخامس بالرباط سنة 2013 بمبادرة من المجلس الوطني لحقوق الإنسان ووكالة الجنوب والمكتب الشريف للفوسفات بهدف تشجيع البحث العلمي المتعلق بالصحراء، بما يساهم في حفظ الذاكرة وإنجاز أبحاث تطبيقية حول مجالات المعرفة التاريخية والاجتماعية والثقافية للأقاليم الجنوبية. تأسيس دعم الأفلام الوثائقية حول التاريخ الصحراوي والثقافة الحسانية سنة 2014 بميزانية تقدر ب15 مليون درهم سنويا عبر لجنة مستقلة. إطلاق مهرجان العيون للفيلم الوثائقي حول الثقافة والتاريخ والمجال الصحراوي الحساني نوفمبر 2015 بمدينة العيون لتقوية إشعاع خصوصية الثقافة الصحراوية الحسانية وعرض وتثمين الإنتاجات السينمائية الوثائقية التي تعنى بالثقافة والتاريخ والمجال الصحراوي الحساني. إطلاق عدة مشاريع تهدف إلى صيانة وحماية التراث الأركيولوجي بسمارة والدخلة تحت إشراف وزارة الثقافة.
إحداث مندوبيتين جهويتين للمكتب المغربي لحقوق المؤلف بجهتي العيون والدخلة، وذلك بهدف تثمين وصيانة الإبداع الفني والثقافي بالمنطقة. إنها حقائق تنطلق من تاريخ وواقع نزاع إقليمي مزمن لتنقض أوهاما بنيت على باطل، وترسخ صوابية الموقف المغربي والمتشبث بمقترح الحكم الذاتي في إطار وحدته الوطنية، وتفسر توسع التأييد الدولي لهذا المقترح كحل للنزاع، بما يؤيد أن بناء الوعي السليم معركة لا تقل أهمية عن معركة مواصلة تحقيق التنمية الاقتصادية والاجتماعية التي تشهدها أقاليم الصحراء المغربية. أعزائي المشاهدين، تشرفنا بزيارتكم لقناتنا، فلا تبخلوا علينا بالضغط على زر التسجيل وتفعيل الجرس وكذلك الإعجاب بالفيديو. شكرا لكم.